ادخل جوه الجامعه. رايح فين؟ احنا هنشبشب بقى وبعد كده نخش الجامعه. يا عم هو الجامعه اللي بتاع يا عم هو ادخل يا عم ادخل شارب خمره وسجاير ونحكي يا عم هو ادخل الجامعه ده جمالك انت ادخل. تعالى بس ادخل انا يعني اخش وشارب خمره كده جمالك انت يا عم انت تشتري بشرب ولا تشتري بعمل وانت يا عم هتجيب الفلوس يا عم الله ياخذ الجامعه حرام عليك يا عم ولا بيتكم ولا شاشه جمالك انت ولا الشيخ هيقول هينفذوه يا عم ولا اي لا انا اعمل قاعد اعملها عادي صوت يا عم والجامع على راسك جمالك انت ولو شارب الخمر اقعد هنا يا شيخ قاعد استنى الراجل تعالى بس شفت الباب اللي هنا ثلاث مرات لا ثلاث مرات ثلاث مرات بعد كده ممكن ثلاث مرات مضمضة الشيخ دخل الجامع شرب خمره وريحه سجاير كان راجل بالسجاره ليه يقف يبعد عن جاره؟ لا صح لا صح ما تمشيش معاك يعني. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ولا الضالين آمين. إنه كان توابا. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. كابتن جاهز. قلت لي خليه يصلي او ينام في الصلاه. لا بقول فترة. يا عم مش كده يا عم. لا اكيد ما نفسه. قوم يا عم من نومك. كده الله سبحانه وتعالى يعني الإنسان هتأتيه المنية في أي مكان وكان هيموت بره، ولكن الله سبحانه وتعالى عندما أراد له بالخير